اللي كان حب ربي مازالوا لك 50 60 سنة باش تعيشهم يا راجل. احمد ربي واشكره. ها انك لقيت امك الليلة واعترفت، قالت لك انت ولدي من الضربة الاولى، ما خبيتش ولا نكرت والا كذا، لا قالت هذا ولدي وعلى الراس والعين، ها ونعترف به. هاي نجموا ناقفوا، هاي خليك راجل، خليك راجل وحدك، نحبك تقف. تحية كبيرة ليك. انا باش نقعد هوني. هاي شد روحك، شد روحك، شد روحك. احمد، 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 انا باش نقعد بحذاك خاطر نعتبرك كيما خويا وراجل وسيد الرجال ونعاونك ما يسالش، اما نحبك واقف على ساقيك. مدام. نعم. باش نسالك سؤال. نعم. يفتح هذا الستار تعترف به ولدك قدام الناس الكل، يفتح هذا الستار قابل ولدك، نعم ام لا؟ لا سي علاء. يا شوقي، شوقي بعده بعده، ما تخليش يقرب الحاجة حديد ولا حاجة. الاولاد ما تخليش وحده، ما تخليهوش وحده. عندي شروط سي علاء. المفاجأة كانت كبيرة على أحمد اللي ما نجمش يستوعب موقف أمه. حالته النفسية تعكرت وخرج من الاستوديو باش يرتاح شوية. التصوير توقف مدة قصيرة ورجع عليه الاستوديو بعد ما ارتاح أحمد واسترجع وعيه الكامل. هذاك ولدك ولا؟ سامحني، هذاك ولدك ولا؟ تستعرف به اللي هو ولدك ولا؟ جاوبني على السؤال، تستعرف به؟ معترفة به اللي هو ولدك ولا؟ هو قال انت مستعرفة به اللي انت، مدام ما تهبلنيش عاد، مدام استعرفت به اللي هو ولدك ولا؟ شو انت باش تكذب فيا؟ عاد انا نسمع فيك بعيني اللي هو ولدي. ايه تجي تقول ما لا، علاش ما تحلش الستار؟ علاش ما نحلش؟ انا ولادي ما في بالهمش، هاو الحكاية انا كيفاش. شوف لنا احمد وين. ها يا احمد، فما سوء تفاهم، امك فهمت بالغلط. احمد اسمعني، اقف اقف، لا باش تقابل امك خويا. باش تحب انا ما نحبش نقابلها تو. شنو تو عاد؟ مادام ما تحبس علاش فهمت بالغلط المراة، ما فهمت بالغلط الموضوع. كنت متشوق باش نراه. حميدو اقف بحذايا، نعرفك راجل وسيد الرجال. هاي هاي باش تبوس امك عاد، هاي عاد شد روحك. احمد تصفيقه كبيرة عليك. مدام يفتح هذا الستار مدام، نعم أم لا؟ نعم. يفتح الستار. نخط يا أحمد، نخط.